الخبر الغير صادم، ميسي بيترك نادي باريس سان جيرمان بعد نهاية الموسم. كلام الإعلام اللي بيطلع كل سنة عن وجهة كريستيانو رونالدو كل ما اقترب الميركاتو الصيفي. على الطرف الثالث نادي ريال مدريد بيحسم صفقة أفضل لاعب وسط كان قاعد بيلاحقه زيد الدين زيدان وريال مدريد والكثير من الأندية في الدوري الإنجليزي. حديثنا اليوم في الفيديو متنوع شوي، ولكن كان إنه لازم نسلط شوي ضوء الإعلام أو الضوء تبع الفيديو تبعنا عن هاي الثلاث صفقات. دائما الوجهة الأولى بتكون عن ميسي ورونالدو كل ما اقترب الميركاتو. حاليا طلع شوشرة بتقول لك انه رونالدو راح يترك نادي النصر بعد نهايه الموسم، شوشره ثانيه بتقول لك انه ميسي على خلاف مع نادي باريس وبشكل رسمي اعلن انه بعد نهايه الموسم راح ينتقل. على الطرف الثالث والاخير انه جود بيلينغهام بيترك نادي بروسيا دورتموند بصفقه قدرها 120 مليون دولار بعد نهايه هذا الموسم وانتقاله الى نادي ريال مدريد، بما انه فضلوا على نادي مانشستر سيتي ونادي مانشستر يونايتد وغيرهم من الانديه مثل نادي ليفربول. تعالوا فيديو اليوم نتكلم عن شوي هذا الصوت الاعلامي اللي طلع اخر فتره. بس قبل لا نبدا بهذا الفيديو لا تنساني بضغطك باللايك والاشتراك وتترك لي رايك بالتعليقات لو بيعجبكم هذا الفيديو. وقبل لا ابدا بالفيديو حاب اني اشكركم على كل تعليق وعلى كل شخص قاعد بدعمني وعلى كل شخص بيكتب لي تعليق حلو مثله. والله العظيم انه انا لما بشوف هاي التعليقات بتشجعني اجيب لكم افكار جديده، احب اسمع شو ارائكم، احب تعرفوا شو انتم حابين. حتى انه بعض التعليقات طلبوا مني فيديو ثاني لميسي نتحدث فيه عن راي ميسي وين راح يكون بكل مصداقيه. تعالوا مع بعض نشوف. نبدا بشكل اولي مع كريستيانو رونالدو. هل في عاقل بيعقل انه رونالدو ما راح يكون هو الوجهه الاولى للاعلام في كل ميركاتو؟ تعودنا دائما من عام 2014 لحد اليوم بكل ميركاتو اكبر شخصيه مؤثره بالعالم الدوني كريستيانو رونالدو لازم يكون هو المصدر الاول وهو اول شخص بيتحدث عنه الاعلام كل ما اقترب الميركاتو. على سبيل المثال اكبر ضجه اعلاميه حصلت في التاريخ هي انتقال كريستيانو رونالدو من نادي ريال مدريد الى نادي يوفنتوس في ذلك الوقت، الصفقه اللي كلفت نادي ريال مدريد 110 مليون واللي صنفوها الصفقه الغير خاسره لنادي ريال مدريد وغير خاسره لكريستيانو رونالدو، الاثنين كسبوا مع بعض بما فيه الكفايه. بس اليوم راح نتكلم عن انه كريستيانو بقول لك مش عاجبه النصر وراح ينتقل من نادي النصر على وين؟ بده يرجع لاوروبا، بمعنى اصح انه الدول العربيه مش ملائمه. هذا الكلام منين طلع؟ هذا الكلام طلع من صحف اجنبيه، هدفها الوحيد انه تشوه من كريستيانو وتشوه من حضاره العرب لا اكثر. هل انه مستقصديننا مثل ما الناس بيقولوا؟ هل بدهم يحطوا حطاتهم علينا؟ لا طبعا، بس دائما لازم كريستيانو يكون هو المحطه الاولى. اذا رونالدو ما كانش مصدرهم الاول حرفيا الاعلام الاوروبي ما بيعيشش. في ناس تاخذ رزقها وقوت يومها بس من اخبارهم عن الدون كريستيانو رونالدو. طلع له خبر اخير بيقول لك انه كريستيانو بده يرجع على نيوكاسل، رونالدو بده يروح على نادي ريال مدريد من جديد، ريال مدريد مهتم برونالدو. انت متصور انه بعد الكلام اللي طلعه بيريز في الصيف لما قال للمشجعين انه عمر كريستيانو 38 سنه، هل رونالدو راح يرجع بعد ذلك الوقت؟ هل رونالدو اصلا له نفس انه يرجع بعد ما نفسه انهانت من بيريز والكلام اللي طلع عليه يقول له عمره 38 سنه؟ وين بدكم رونالدو يرجع؟ بالحرف الواحد بيريز قال. فما اتصور انه رونالدو كان ناوي ينتقل لنادي ريال مدريد. طلع بعد ذلك كريستيانو رونالدو على حسابه على تويتر كاتب مقوله الشهيره لنادي النصر السعودي: انا عالمي، بيثبت للجماهير وللاعلام اللي طلعوا عنه كلام غير منطقي انه رونالدو بده ينتقل من نادي النصر. طلعوا خبرهم انه انا رونالدو باقي بنادي النصر ومستمر. رونالدو اتوقع انه راح يستمر بنادي النصر، او في اخبار بتقول لك انه في جزء من عقده بيقول لك انه راح ينتقل لنادي نيوكاسل بعد ما يحقق نادي نيوكاسل مركز باهله لدوري ابطال اوروبا. هذا الكلام هو صحيح فعليا مثل ما خبرتنا الصحف السعوديه، ولكن لحد الان ما في شيء رسمي، لا نادي نيوكاسل حجز مقعده في دوري ابطال اوروبا ولا كريستيانو صرح عن ذلك الشيء. فما اتوقع انه محتاجين انه احنا نتسرع عشان نشوف هذا الامر، ولو كان امر صحيح راح اكون مبسوط لشيء واحد، اني راح اشوف الدوني كريستيانو رونالدو ببطولته المفضله دوري ابطال اوروبا للمره الثانيه، مش استنقاص من نادي النصر. على الطرف الثاني ميسي بيترك نادي باريس سان جيرمان مثل ما توقعت. نزلت لكم فيديو سابق قلت لكم ميسي يريد العوده الى نادي برشلونه، ولكن الشيء اللي شككني بنادي برشلونه وامكانيته انها ترجع ميسي لبرشلونه هو اداره برشلونه ذاتها. على اول سبب، او نحن نتكلم عن ثلاث اسباب. اول سبب منهم انه نادي برشلونه قاعد بيعاني بشكل سيء جدا على طريقه الاموال. يعني على سبيل المثال تخيل انه برشلونه مثل اي نادي كان بيعطي للمشجعين تبعينه نت مجاني بالملعب، حذف لك النت المجاني. القناه الرسميه لنادي برشلونه سكرها نادي برشلونه لاحتياجه للاموال. على الطرف الثاني اليماني المدير الصفقات في نادي برشلونه ترك نادي برشلونه بعد ما اجته صفقه اهم من نادي استون فيلا في الدوري الانجليزي. هذا الامر كله شككني، هل برشلونه قادره حتى لو ميسي خفض راتبه بنسبه 50%، معنى اصح راح يكون راتبه 25% غير الحوافز، هل نادي برشلونه قادر على دفع هذا المبلغ؟ ما اعتقد انه نادي برشلونه لحد الان عندها اي راي رسمي، ولكن حب ميسي لبرشلونه ممكن يرجعه يلعب بالمجان. ما في اي شيء رسمي لحد الان نقدر نقول انه ميسي رجع لنادي برشلونه، ولكن
حاليا في كلام رسمي انه ميسي كان بالسعوديه فعليا، ولكن ميسي ما كان بالسعوديه عشان يتعاقد فقط مع نادي الهلال. قبل كم موسم السعوديه اعلنت انه ميسي وجهه من الوجهات السياحيه للمملكه العربيه السعوديه تحت مبدا الترفيه، يعني ميسي مع عقد رسمي بنص الى انه ميسي هو واجهه للمملكه العربيه السعوديه، وانه يكون واجهتهم الاعلاميه للاعلانات وللشو الاعلامي بالنسبه للاعلانات راح تسويها حول العالم المملكه العربيه السعوديه للترفيه والحفلات اللي قاعد بتسويها في السعوديه. فميسي كان متواجد بالسعوديه لتحت هذا البند انه ميسي هو واجهه اعلاميه ومعه عقد بنص مع المملكه العربيه السعوديه، انه ميسي هو واجهه اعلاميه وهو المنصه الاولى للسعوديه انه يكون واجهتهم في الامام الاعلام وامام الناس وامام الكاميرات، انه تعالوا الى السعوديه شوفوا عندنا بالسعوديه تحت مبنى الاعلانات. فميسي لحد الان ما اتوقع انه رايح لنادي الهلال، بس ما في شيء رسمي. اتوقع ميسي رايح يروح يا نادي مانشستر سيتي يا نادي برشلونه، يا انما لو حب انه يروح عشان يتبع الاموال راح يروح على نادي الهلال السعودي بحثا على منافسه مع الدون كريستيانو رونالدو. المهم الوجهه الثالثه والاخيره حول صفقه بيلينغهام مع نادي ريال مدريد. حقيقه صفقه بمكانها لنادي ريال مدريد ولجود بيلينغهام. جود بيلينغهام بيبحث عن نفسه وعلى تطوره من نفسه، مش هيلاقي نادي احسن من نادي ريال مدريد اللي راح يقدم له تطور في المستوى وثبات على مستوى المركز الاساسي وعلى مستوى الشو الاعلامي وعلى مستوى الحياه المستقره والحياه اللي بيبحث عنها تحت النجوميه وتحت اي شيء بيبحث عنه اللاعب الا هو الشهره والمال. فنادي ريال مدريد بيقدم لك هاي ثلاث اشياء، الشهره وبيقدم لك المال وبيقدم لك مع ذلك اللعب تحت مبنى الجماهير وتحت مبدا الاعلام. طيب ليش الصفقه مهمه لنادي ريال مدريد؟ كلنا بنعرف انه مودريتش وتوني كروز على حافه اخر ايامهم في عالم كره القدم، بس جود بيلينغهام مش معوض هو لا لمودريتش ولا توني كروز، انما ستايل مختلف عنهم جود بيلينغهام. بس ريال مدريد بحاجه لهي الصفقه. كلياتنا شفنا نادي ريال مدريد بيعاني على مستوى الوسط، بيعاني على مستوى الهجوم، بيعاني بمراكز الوسط بشكل كبير، واصلا هو المحور تبع لعب ريال مدريد والمايسترو هو خط الوسط مثل ما تحدثنا. فلما يكون عندك لاعب مثل مودريتش 38 سنه ولاعب مثل توني كروز خلاص اخر 33 سنه واصلا كان بيفكر بالاعتزال، فكان لازم من لابد انك تفكر صراحه بلاعب مثل جود بيلينغهام. فتوقع انه جود بيلينغهام هو الثمره اللي قاعد بيبحث عنها نادي ريال مدريد واللي كان بيبحث عنها زيدان. على فكره زيدان تكلم مع نادي ريال مدريد على كذا صفقه تمام في ذلك الوقت، لحد الان بنشوف الانديه كلها بتتصارع عليهم، واحد منهم وابرزهم كان جود بيلينغهام. فاتوقع انها صفقه في محلها لنادي ريال مدريد، وصفقه راح الاعلام ياخذ منها شو اعلامي كبير، وبنفس الوقت نادي ريال مدريد راح يستفاد منها بشكل كبير. هذا كل شيء كان معنا في فيديو لليوم، ما حبيت اطول عليكم ولا اجيب لكم اي افكار بعيده، بس اذا عجبكم هذا الفيديو اسلخ لي لايك وحط لي رايك بالتعليقات. لو عجبكم الفيديو لا تنساني بالاشتراك فضلا وليس امرا لو المحتوى اللي قاعد بقدمه بيعجبك. كان معاكم اخوكم ماجد من قناتنا وقناتكم دائما. السلام عليكم.